السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدير مع الصحة؟ هانيين متهنيين؟ هاد الكلمة الله يذكرها على بخير، شحال ما قلتها. كدايرين ياك بعدا؟ كلشي بخير. اليوم عرفت بان كاينه الشتيوه في المغرب، الله يرزقنا على قد النفع يا رب، وبلادنا تكون ديما بخير وعلى خير يا ربي، ويرزقها من خيراته. بصحتكم الشتيوه. وكنشكر كاع البنات وكاع اللي دخل عندي، بنات وولاد وكل شيء اللي دخل عندي الفيديو السابق وكان تعليقات زوينة وعلقتوا لي تعليقات زوينه. كنشكركم على الدعم ديالكم. المهم كما قلت لكم راني غادا نرجع لكم تاني وغنتبع معاكم، لان عائلتي الصغيرة الحمد لله انا شايفاها بدات كتكبر شوية. فرحانة حتى متتبعين جداد دخلوا عندي بزاف والحمد لله، وكنشكركم بزاف. المهم اليوم جيت لكم بواحد la vidéo، كانت شي حاجة طلبتها من عبر الانترنت. واخا ما كنديرش بزاف، يعني ما كنثيقش فيهم بزاف، ولكن شحال من مرة انا ما عمرها ما وقعت ليا، والحمد لله. كاينين شي بنات بزاف كنشوفهم زعما حاطين على التواصل الاجتماعي وهذا بان كيطلبوا من شي حوايج من الانترنت، وملي كتجي كيلقاوها حاجة اخرى. انا دابا يمكن 4 المرات طلبت شي حوايج، الحمد لله والشكر لله. اول حاجة اللي كنت طلبتها اول مرة كنطلبها من الانترنت وهما الطابلات دوك 3 اللي راه كاينين في واحد الفيديو سابق. الصراحة صدقوا ليا من داك الشرفيع، وما شاء الله ما شاء الله باقين كما هما، والزاج ديالهم ما كيتهرسش كما قالوا ليا. الحمد لله، يعني واخا كطيح عليه شي حاجة طيح على هادي ما تهرسوش. راه كاينين عندي في واحد الفيديو سابق، راه من شحال هادي، راه شاريهم دابا تقريبا شي عامين. وطلبت تاني شحال من مرة، ولكن اخر حاجة طلبتها حتى هي عجبتني بزاف بزاف بزاف، وقلت ضروري غنشاركها معاكم، وغادي نشارك معكم ان شاء الله حتى في فيديوهات اخرين دوك الحاجات الاخرين تاني اللي طلبتها من الانترنت. ولكن هادو الصراحة عجبوني. انا كنت متخوفه منهم، ولكن اللي شجعني عليهم هي اختي، شافتهم على الانترنت قالت لي طلبيهم ليا راني عجبوني، واللي عجبني فيهم كاينه شحال من حاجة. قلت لها اختي راه كنخاف من داكشي ديال الانترنت وهذا، قالت لي المهم شوفيهم وهذا. المهم انا ديما كنشوف شي حاجة كنشوف التعاليق، واخا بعض المرات كتكون مفبركه، ولكن شفت التعاليق وكاين بزاف الناس يعني شكروا في هاد الحاجة. وتا لقيتهم حتى في محلات برا، كاينين برا الانترنت، يعني ماشي غير في الانترنت، لقيتهم كيتباعوا برا ولقيتهم زوينين. قلت لا بدل ما نشري كل حاجة بوحدها. المهم انا غنوريه لكم باش تفهموا انا علاش كنهضر. هاد المجموعة هما emballé ين بحال هكا، دابا هنايا emballé ين لان طلبت جوج، واحد خليته باقي مجموع لان غادي نصيفطو ان شاء الله لاختي، وطلبت لي انا واحد هو اللي فتحته وغادي نوريه لكم، يعني بالتفاصيل نوريكم، ولكن طلع زوين غزال غزال غزال. هذا اللي مسدود، وهادو اللي انا حليتهم غادي نوريه لكم. بحال دابا شحال من حد غيبغي يطلبهم، ولكن ما غاديش يزعم لان ما عارفش اشنو فيهم، ولكن انا غادي نوريه لكم. هذه ديال هذه اللي مجموعة، نجبد لكم داكشي اللي انا حليته ديالي. المهم نبداو باول حاجة وهي حامل المسك الطهارة. في شحال من حاجة بلاتي باش نوريكم داكشي مزيان. هانتوما للاستخدام الخارجي، هادو ديال الطهارة راكم عارفين ديال المنطقة الحساسة، ولكن كلشي هادشي ديال المنطقة الخارجية، يعني كيتستخدم برا، حتى واحد ما يستخدمه يعني غير برا. المهم هذا كريم مسك الطهارة، ولكن ما نقولش لكم على ريحته كيفاش دايرة. هذا كريم حتى هو ريحته زوينة وكيرطب وقريب من المخمريه. وهذا ديك صابونه مسك الطهارة، ها هي نوريها لكم، صابونه. وهذا الكريم كما قلت لكم، وهذا راه مسك الطهارة اللي معروف، كنت هو ريحته خطيرة. هذا بيلي. يعني ملي كتدهني كدهني هكا، ماشي اللي، حيت كاين واحد فيه الغطا ديالو فيه بحال شي هذاك بحال العود، كتنزلي وكدهني به. هذا لا، كديري بحال هكا، زوين، كيجي ساهل في الدهان. وهذا splash حتى هو، وهذا اللي زوين فيه البريو. لا لا، نعم السي، كلشي غنديرو فيه البريو، راكم نتوما فاهمين. المهم هذا بما يخص المجموعة ديال مسك الطهاره. هادو هنا crème lotion، هذا حليب حتى هو كيتدهن به هذا الشيء ديال الجسم. كاين فيه 6، دايرين فيه 6، فيه سو سكاندال، وفيه 212 سكسي، فيه انواع زوينة. وكاين هذا وكاين هذا. هاد الماركة تا هي شكراتها ليا اختي بزاف، ديال سي كاينه في هاد اللون وهاد اللون الصراحة، وكل وحده ريحتها شكل، ولكن الصراحة كلهم روايحهم واعرين واعرين واعرين. وكاين كوكو شانيل، هاد كوكو شانيل كانت البارفان ديالي يعني المفضلة ديالي هي كوكو شانيل، من لي ايام كانت كوكو شانيل يا كوكو شانيل. المهم هادو ال body lotion ها هما، وهادو المخمريات لتعطير الجسم. طبعا هاد الحليبات راهم الترطيب حتى هما غادي يخليو الملمس ديال البشرة زوين. هادو حتى هما بلا ما نجبدو لكم ونبدا نوريكم وحده بوحده، باش بلا ما نطول عليكم، مبغيتش نطول عليكم الفيديو، ولكن حتى هما ها هما فيهم نفس الاشكال، نفس الاسماء، يعني سي جوج الانواع، كوكو شانيل، سو سكاندال، و 212 سيكسي، وهادي Good Girl حتى هي. ها هما 6، وتا هما ما نقولش لكم والله العظيم الا ريحتهم واعرة. طاحت منها دهنها باش ما عرفتي ريحتهم خطيرة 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 صراحة. قلت لكم اول مرة يعني حاجة اللي تخوفت منها اكثر من داك الشيء السابق اللي طلبته، وفعلا الصراحة ريحتهم زوينة، كتعطي ريحتهم كتعطي. وهادو parfum، les parfums ها هما تا هادو، ها هي Good Girl وسو سكاندال، تا هما شميتهم كلهم روايحهم واعرين. سي الحمراء والبي دا كوكو شانيل، وسي الثانية هذه الحمراء وهذه البيج، وهذه 212 سكسي. راه يمكن غتبان لكم كتبه بالمقلوب، ولكن ما نقولش لكم انا في الدار رش الروايح الحمد لله. واو خطيرة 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 واعرة الصراحة، واعرين وزوينين. طلبتهم من هنا، غنقول لكم الثمن بشحال. المهم هما دايرين لهم 200 جنيه المجموعة، وكانوا دايرين جوج مجموعات ب 300 تقريبا 350. كانوا دايرين زعما الا خديتي جوج كيطلعوا لك رخص من وحده، و 350 قسموها على جوج، 350 تقسموها على جوج، يعني قولي 350، قولي 370 بحال 170 درهم الواحد، لا قولي تقريبا 170 الوحدة ولا قل، لا 200. 175 تقريبا بجوج، قولي بجوج طلعوا 200 درهم المجموعات بجوج. هاد المجموعة اللي باقا مسدودة وهاد المجموعة اللي هما حليتهم. المهم كلشي طلع ب 200 درهم بالتوصيل بكل شيء. الصراحة غير عجبوني، وكاينين حتى بنات هنايا راهم متابعين القناة ديالي يقدروا يطلبوها. انا ما عرفتش، والله ما عرفت واش كاينين في المغرب ولا لا. المهم اختي عجبوها، قالت لي بغيتهم، قلت لها صافي، هي اللي ما تعاود. طلبتهم ايوا وجبتهم الصراحة وصدقوا زوينين. انا قلت زعما نشاركهم معاكم، وكاينه شحال من وحده، كاينه اختها، كاينه بنت خالتها، كاينه هادي. الا ما لقيتهمش في المغرب وبغيتيهم راه اي حد يطلبهم لكم. الصراحة كيطلعوا رخاص، وبالاخص انا لقيتهم كيتباعوا هنا في المحلات، كتباع كل حاجة بوحدها، يعني ما كتباعش المجموعة كلها، كل حاجة بوحدها. لقيت كل حاجة يا اما ب 40 يا اما ب 45، يعني كل حاجة كتختلف على الاخرى. ملي غتجي تجمعيهم ما تلقايهم ما طلعوا لك غلا. هادوك هاد هنايا ولاو كيبيعوا في الانترنت، كيبيعوا المجموعة كاملة، كتطلع رخص والصراحة زوينه. حتى لا بغا يطلبوهم شي حد، حتى من البنات اللي هنايا بغيتو تطلبوهم، توكلوا على الله، راهم زوينين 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 الصراحه. وانا حيت عجبوني قلت نشاركهم مع المتتبعين ديالي، وزعموا فيهم ولا بغيتو تزعموا فيهم. وان شاء الله باذن الله خير. وراه كما قلت لكم كنبغي غير نشارك معكم اي حاجة نشارك معكم، ونتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واللي شاف الفيديو ديالي اول مرة يدير اشتراك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد، ويدير شي يضغط على ال like ويخلي لي شي تعليق زوين كيفرح كيف التعاليق الاولانيين. ودمتم في رعاية الله، وخليتكم على خير باذن الله. وكاين نصائح ان شاء الله باذن الله غنشاركها معكم عما قريب.